كنبغي كلاب بزاف وكنربيهم من شحال هادي، وعندي شي اربعة دابا. اربعة د الكلاب. شنو الكلب تيعطينا؟ كيعطينا واحد الحب زعما inconditionnel، ما كيطلب منك والو، ما كينساش الخير اللي كدير معاه وهذاك الشيء. واخا تغلط معاه نتايا كيولي باغي غير تسمح ليه انت، فهمتي؟ ما كيعاتبك، ما كيلومك، ما حتى شي حاجة. وكل نهار كترجع يعني هذاك الشيء عنده ما كيساليش à l'infini. كترجع للدار كيستقبلك بواحد la chaleur. واحد la chaleur، واحد الحب كبير. à chaque fois تقدر غير تخرج وتعاود تدخل يفرح عاوتاني حيت شافك وهذاك الشيء، et tu le caresses وهذاك الشيء بركة عليه، تعطيه ياكل هذا الشيء اللي بغا. يعني كنرتاح معاهم اكثر، وما كانوا كيعجبوني في صغري وما كنتش نقدر نربيهم بحكم ان ما كانش عندنا l'espace في الدار وهذاك الشيء. ملي عشت بوحدي درت l'excès vraiment، خديت ربيت بزاف ديال الكلاب، كل واحد عندي معاه قصة في شكل وهذاك الشيء. واللي كيبقى فيا اكثر هما les chiens errants في الزنقة. كنشوف شي واحد بعض المرات في شي ظروف ما كنقدر ندير ليه والو، ولكن كنقول ليه اسمح لي، زعما j'aurais voulu انني تقول الكلب اسمح لي في الطريق ما قدرت ندير لك والو، ما قدرت ندير لك.